بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأرحب بكم في هذا اللقاء الإيماني العلمي المبارك لنعيش مع بعض من آيات الله تتجلى أمامنا، نراها رؤيا العين. سوف نتحدث عن من ابتعد عن منهج الله، من خالف أوامر الله. كيف تكون النتيجة؟ في البداية أيها الأحبة، إن أعلى نسبة للانتحار نجدها في الصين، لأن الإلحاد منتشر بشكل كبير لديهم. أعلى نسبة لتعذيب الحيوانات من خلال ضربها حتى الموت ثم أكلها نجدها في الصين أيضا. لا يعرفون الرحمة مع هذه الحيوانات، وهناك مشاهد يعني كنت أتمنى أن أعرضها، ولكن مزعجة فعلا. يعني لا أنا أود أن أراها، ولا يعني أحب لأحد أن يراها. كيف يأتون بهذه الحيوانات، سواء خنازير أو كلاب أو قرود أحيانا، فيضربونها حتى الموت وتتعذب وتصدر صرخات وألم، ثم يطبخونها أو تشوى وتؤكل. النتيجة كانت هذه الأمراض التي نراها تنتشر اليوم. هذا الفيروس أيها الأحبة الذي أسموه كورونا الجديد، هذا جندي من جنود الله. ينبغي أن ننظر إلى الأمور كما علمنا القرآن: وما يعلم جنود ربك إلا هو. هذا رجز وعذاب يرسله الله على من يخالف فطرة الله، على من يعصي أوامر الله سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى يقول: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى، هذا نوع بسيط جدا من العذاب الأدنى، دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. نحن لدينا أيها الأحبة في كتاب الله تبارك وتعالى آيات كثيرة. أنا أتمنى أن أتأمل معكم بعضا من هذه الآيات أيها الأحبة. طبعا، ما هو الرجس؟ الله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. الحقيقة يعني الكفر هو نوع من أنواع الرجس. قال تعالى: كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة. هم يأكلون الميتة على فكرة. طبعا ليس فقط في الصين، دول كثيرة، ولكن هذه إشارة تحذير إلهي أيها الأحبة، أن هذا المرض انطلق من هناك، ولا ندري ما هو مصير يعني بعض الدول، وما هو مصير يعني هذا المرض. هل يستطيعون السيطرة عليه أم يتفشى؟ هذا الأمر كله بيد الله سبحانه وتعالى. إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا، أيضا يأكلون هذا الدم المسفوح، أو لحم خنزير، يأكلون الخنزير، فإنه ماذا؟ رجس أو فسقا أهل لغير الله. يذبحون أشياء لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. هذه الآية أيها الأحبة تعلمنا أن أكل لحم الخنزير هو رجس، وكل من
كل ذبيحة لم يذكر اسم الله عليها فهي رجس أيضا. وهذا الرجس أيها الأحبة هو غضب من الله. ربما يستغرب البعض، نحن نتحدث بآيات من كتاب الله وكلام الله، هو الذي خلق البشر وهو أعلم بما في أنفسنا. الله تعالى يقول: قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. طبعا أيها الأحبة، المشركين هم رجس أيضا. قال تعالى: فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون. طبعا آيات كثيرة أيها الأحبة تتحدث، 10 آيات أو 9 آيات، 10 مرات وردت كلمة الرجس في القرآن. قال تعالى: فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. طبعا آخر آية وردت فيها كلمة الرجس: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. طبعا أيها الأحبة، ينبغي أن نتعلم ونأخذ درسا ممن يخالف منهج الله. ما الذي يحدث في هذه المناطق التي انتشرت فيها هذه الأمراض؟ مرة جنون البقر، ومرة كورونا، ومرة كذا، والقائمة تطول. هذه الحيوانات إذا لم تذبح وفق الطريقة الإسلامية، وإذا لم يذكر اسم الله عليها، لأن اسم الله عندما يذكر على هذا الحيوان يطمئن ويصبح أكثر، يذهب عنه الخوف أيها الأحبة. فعندما لا تذكر اسم الله وعندما ترعب هذا الحيوان، آلية الخوف آلية معقدة، هناك هرمونات، هناك سموم، هناك يعني الدم يصبح مادة سامة. عندما يخاف الإنسان كثيرا يضطرب تركيب هذا الدم، نسب توزع السكر والهرمونات وغير ذلك تضطرب. وإذا ما تم ضرب هذا الحيوان أو صعقه بالكهرباء أو غير ذلك من الطرق العنيفة، وسيبقى الدم داخل عضلاته وداخل يعني اللحم، وبالتالي نتيجة الرعب والخوف والألم الذي يعاني منه الحيوان يتغير تركيب هذا الدم ويصبح مرتعا للجراثيم، وحتى لو طبخته أو شويته سوف تبقى هذه الأمراض موجودة فيه. لذلك أيها الأحبة، عندما تخالف منهج الله، تخالف طريقة الذبح على الطريقة الإسلامية، النبي أمرنا قال: ليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. ينبغي أن تشعر بشعور هذه الشاة التي تذبحها، ينبغي أن تشعر بشعور هذا الحيوان. ثم إن الكلاب لا يجوز أكلها في الإسلام ولا القرود. كل هذه الله أحل لنا الأنعام والطيور. فعندما بدأوا يأكلون هذه المخلوقات التي لم تخلق للطعام أصلا أو غير مجهزة لتغذية البشر، بدأت الأمراض تكثر وتنتشر، ومنها هذا الفيروس كورونا. لذلك أيها الأحبة، هم لن يعترفوا أن سبب هذه الأمراض هو البعد عن الله، البعد عن الطريقة الصحيحة التي أكرمنا الله بها والتي من الله بها على البشر. حتى لو كنت ملحدا، إذا التزمت بتعاليم الإسلام سوف تعيش حياة أفضل ممن لا يطبق تعاليم الإسلام.
يعني حتى لو جئنا بملحدين، ملحد تعود على الصدق والعدل ومفاهيم الإسلام، وملحد آخر ظالم مجرم إلى آخره، سوف تجد أن هذا الذي يطبق تعاليم الإسلام أكثر سعادة وأكثر طمأنينة، وحياته أفضل بكثير من ذلك، حتى من الناحية الصحية أفضل. السؤال أيها الأحبة، مثل هذه الأمراض ماذا نفعل عندما تنتشر، عندما نسمع بها؟ النبي صلى الله عليه وسلم له حديث عجيب يعني استحضره معكم الآن. يؤكد هذا الحبيب أنكم إذا وقع البلاء فيه أو الوباء مثل الطاعون، هو فيروس كورونا هذا وغيره هو نوع من الطاعون، يعني الطاعون كل وباء يتفشى بسرعة ويصعب السيطرة عليه. قال: إذا كنتم بأرض فلا تخرجوا منها، أو فلا تخرجوا فرارا منها، وإذا وقع بأرض فلا تدخلوا عليها، لا تدخلوا في هذه الأرض. إذن أيها الأحبة، الآن الصين تطبق هذا الحديث، تطبق هذا الحجر الصحي، حيث تفرض يعني كما يقال تحاول أن تحاصر هذا المرض، تمنع الناس من الخروج وتمنع من كان في الخارج أن يدخل إليها. طب النبي صلى الله عليه وسلم أنبأنا عن مثل هذه الأمراض، وطبيا ثبت أن كلام النبي صحيح. كيف علم النبي صلى الله عليه وسلم أنك إذا كان هناك وباء ينبغي ألا تخرج من هذه الأرض؟ المنطق العلمي، طبعا هذه رسالة لمن يحاول أن يستخدم المنطق العلمي في تكذيب بعض أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم. المنطق العلمي يقول إذا وقع الوباء في بلد ما أن نفر، ولكن النبي لماذا منع الفرار، منع الهروب من هذا المكان، وهو يتفق مع المعايير الطبية اليوم؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم يعلم، الله هو الذي علمه، أن هذا الوباء هو عبارة عن بكتيريا أو فيروس أو غير ذلك، يبقى لفترة معينة، ممكن أن يبقى لأيام، ولا يبدأ بالعمل إلا بعد أيام، يعني فترة حضانة في الجسم لا يشعر بها الإنسان. فأنت الخارج، خارجك كله ممتاز، أنت في صحة قوية وأنت مصاب بهذا المرض، فإذا خرجت نقلت هذا المرض إلى الآخرين بعد أيام، وبالتالي هذا ما يجعل الوباء ينتشر. هذه المعلومة الطبية الدقيقة لم تكن معروفة أيها الأحبة حتى عهد قريب، عندما تفشى وباء الطاعون في أوروبا وحصد ملايين الأرواح، لم يطبقوا القاعدة النبوية في الحجر الصحي. اليوم بدأ العلماء في العصر الحديث يطبقونها بعد أن رأوا أن هذه الفيروسات لا تضرب مباشرة، يعني أنت قد يدخل إليك هذا الفيروس ويبقى لأيام، عدة أيام، ثم يبدأ يمارس مهامه، يبدأ يضرب، وبالتالي تكون أنت قد سافرت من هذا البلد إلى بلد آخر ونقلت هذا الفيروس إلى عدد من الأشخاص دون أن تشعر، ثم تبدأ أعراض المرض بالظهور. يعني الوباء يبدأ في مدينة ما في الصين، تجده مثلا بعد أيام في فرنسا، بعد عدة أيام في دولة أفريقية، في دولة آسيوية، في كذا. المهم أيها الأحبة، ماذا نستطيع أن نفهم من هذا الحديث النبوي؟ نستطيع أن نقول إن تعاليم هذا النبي هي الحق. يعني عندما أمرنا أن نذبح الشاة، أو قبل ذلك عندما أحل لنا أنواع معينة من اللحوم، الأنعام والطيور مثلا، وبعض الأنواع الأخرى الأسماك وغير ذلك معروفة، الأنواع التي أحلها النبي صلى الله عليه وسلم، وطريقة الذبح وذكر اسم الله عليها،
هذه الطرق وقائية لتقيك من شر مثل هذه الأمراض، تماما كما أن النبي أعطانا توجيها يتعلق بالحجر الصحي ومحاصرة المرض والقضاء عليه لكي لا ينتشر. وثبت أن هذه القاعدة صحيحة اليوم. هذه القاعدة قالها النبي قبل 1400 سنة. 1400 سنة أيها الأحبة. اليوم يطبقها العلماء، وبالتالي تثبت نبوة هذا النبي. معنى ذلك أن كل ما جاء به هو صحيح. فعندما أمرنا أن نذبح على الطريقة الشرعية، معنى ذلك أن هناك فوائد قد نجهل بعضها وقد نعرف بعضا منها، ولكن حتى لو لم نكتشف الحكمة ينبغي أن نمتثل لهذا التوجيه النبوي أيها الأحبة. الشيء الثاني أيها الأحبة، يقول الأطباء: ما هي أفضل طريقة للوقاية من هذه الفيروسات التي تنتشر اليوم؟ وماذا إذا وصلت إلينا مثلا لا قدر الله؟ الحقيقة هناك طريقة بسيطة جدا من خلال غسل الوجه واليدين، الكفين، اليدين، حتى يعني الأجزاء المكشوفة من الجسد. طيب، أليس هذا هو الوضوء الذي أمرنا به النبي صلى الله عليه وسلم وأمرنا به القرآن؟ يقول لك الطبيب أو الأطباء اليوم: حاول أن تغسل يديك بشكل جيد عدة مرات كل يوم. سوف تخفف احتمال الإصابة بهذا الوباء بنسبة كبيرة جدا، 99%، لأنك قد تلمس شخص الفيروس موجود نتيجة لعابه، نتيجة كذا، ينتقل إلى يديك. فعندما تحرص على الوضوء وغسل يديك باستمرار وغسل الوجه وتكون في طهارة مستمرة، فإن احتمال أن يصل هذا الفيروس إلى جوفك احتمال ضعيف جدا. وبالتالي فإن الوضوء هو سبب قوي جدا للوقاية من مثل هذه الفيروسات. حافظ على الوضوء باستمرار. الشيء الثاني أيها الأحبة، الصلاة. اشغل نفسك بالصلاة. الصلاة علاج أيها الأحبة. الصيام، نحن يعني غالبا نستهلك مثل هذه الفيروسات نتيجة بعض أنواع الطعام الملوثة، أو بعض أنواع اللحوم قد تكون ملوثة. وبالتالي عندما تصوم وتمارس الصيام باستمرار تقلل احتمال أن يدخل إليك كمية، يعني تخفف كمية الطعام التي تستهلكها. وبالتالي أيها الأحبة، يعني ما هو الحل؟ أن تطبق تعاليم الإسلام. وبعد ذلك إذا أصابك مكروه، يعني هذا لا يعني أنك لن تموت. إنك ميت وإنهم ميتون، كل نفس ذائقة الموت، فكل إنسان سوف يموت أيها الأحبة. وبالتالي نصيحتي أيها الأحبة، إذا أردت أن تحصن نفسك سواء من الأمراض، من المشاكل، أو حتى من الهموم، فعليك بالالتزام قدر المستطاع، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، بتعاليم الإسلام. هذه التعاليم هي شفاء بالنسبة لك، وبخاصة الاستماع للقرآن العظيم. هناك شيء مهم أيها الأحبة، نظام المناعة لدينا كيف يعمل؟ أحيانا نفس الفيروس يدخل لشخصين، شخص يصاب به ويمكن أن يموت، وشخص آخر لا يتأثر. أين السر في نظام المناعة؟ نظام المناعة استطاع أن يتعرف على هذا الفيروس في هذا الشخص. الشخص المصاب الآخر الذي مات، نظام المناعة لديه لم يستطع التعرف على هذا الفيروس، وبالتالي استطاع هذا الفيروس أن يتسلل ويتكاثر ويعطل أنظمة عمل الجسد، ثم يموت الإنسان. إذن أيها الأحبة، يمكن أن أقول لكم وبشكل مؤكد أيها الأحبة، إن كلام الله تبارك وتعالى فيه قوة،
شفائية لمن وثق واعتقد يقينا أن هذا القرآن هو شفاء لكل الأمراض. القرآن العظيم ماذا يقول؟ وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. الشفاء هنا أيها الأحباء، بعض الناس أو ربما كثير من الناس يعتقد أنه شفاء فقط للأمراض النفسية. طب من أين جئت بهذا المفهوم؟ القرآن قال شفاء فقط، فكلمة شفاء هنا لا ينبغي أن نفهمها على أنها مجرد مرض نفسي، لا، الشفاء هنا شفاء من كل ما تتخيله من أمراض، لأن هذه الترددات الصوتية التي نسمعها أيها الأحبة تدخل عبر الأذن إلى الدماغ، يتم تحليلها وترجمتها، ثم تتأثر بها خلايا الجسم، خلايا الدم، خلايا القلب، خلايا الدماغ إلى آخره. خلايا النظام المناعي، هذه الخلايا المناعية المسؤولة عن الدفاع عن الجسم ضد الأمراض، هذه الخلايا سوف تهتز وتتفاعل مع كلام الله وتتأثر بهذه الترددات الصوتية، لأنه ثبت علميا أن الخلية تتأثر بالذبذبات الصوتية سلبا أو إيجابا. اليوم يعالجون سرطان الثدي بالترددات الصوتية، يقومون بإطفاء الحرائق بالترددات الصوتية. الترددات الصوتية لها تطبيقات كبيرة جدا في الطب اليوم أيها الأحبة، في التصوير لها تطبيقات واسعة جدا. المهم أيها الأحبة، الفكرة التي أحببت أن أوصلها لكم اليوم، وأنصح أن تحاول أن تجعل صوت القرآن في بيتك 24 ساعة. اليوم متوفر أجهزة الموبايل، شاشات ذكية، أي وسيلة متاحة أمامك، ضع صوت القرآن واتركه يعمل ليلا نهارا، لأن دماغك يبقى في حالة عمل أثناء النوم. حتى أثناء النوم أيها الأحبة يبقى هذا الدماغ، هذه الخلايا تعمل، تقوم بترتيب الذاكرة، وربما تعمل أكثر من النهار بترتيب المعلومات وتنظيف السموم التي تراكمت خلال النهار، ينظفها الدماغ أثناء النوم. إذن النوم هو وسيلة لتنظيف السموم من الدماغ أيضا، وبالتالي عندما تنام كل يوم 7 ساعات مثلا أو 6 ساعات أو 8 ساعات، هذه المدة تكافئ ثلث عمرك أيها الإنسان تقضيه في النوم. هذه المدة اليوم العلماء يستفيدون منها فيما يسمى العلاج بالموسيقى، وهي ترددات صوتية لا معنى لها، ورغم ذلك تؤثر. أود أنا من كل أخ مؤمن وكل أخت مؤمنة أن تجعل صوت القرآن في البيت ليلا نهارا، لنجعل هذا الدماغ يتأثر بهذه الذبذبات، وينتقل هذا الأثر إلى النظام المناعي والحب وإلى حياتك بشكل عام، ينتقل حتى سلوكك يتأثر. يعني أنا شخصيا ما الذي عدل سلوكي ولغتي والمفاهيم التي في دماغي وتصرفاتي، وحتى يعني ما أقوم به؟ القرآن يعيد برمجة حياتك بالكامل، ولكن بشرط أن تستمع لهذا القرآن لأطول مدة ممكنة. ونختم أيها الأحبة لكي لا أطيل عليكم، الحديث طويل، بقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس، استمعوا أيها الأحبة. هذا خطاب، يعني هناك بعض ممن ينكر العلاج بالقرآن ويستهزئ أن القرآن شفاء، يقول القرآن فقط للمؤمنين. يا أخي استمع إلى هذه الآية: يا أيها الناس. الخطاب هنا لمن؟ للملحد والبوذي والطوائف والديانات
وكل أنواع البشر بما فيهم المؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. كلام الله، آيات الله هي موعظة وشفاء. موعظة لتقوم سلوكك بها، وشفاء لتعالج أمراضك. يعني حتى الأمراض أيها الأحبة النفسية تنقلب إلى أمراض جسدية. هناك بحث يؤكد أن مرض السرطان منشأه اضطرابات نفسية، ضغوط نفسية. الضغوط النفسية تؤدي إلى حدوث خلل في مكان ما في نظام العمل فيصيب السرطان هذا المكان. كثير من الأمراض منشأها نفسي. لذلك أنت عندما تعالج، حتى لو اعتبرنا القرآن هو علاج نفسي، عندما تعالج نفسك فأنت سوف تقي نفسك شر كثير من الأمراض. موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور. هذا الكلام لكل الناس، حتى الملحد إذا قرأت عليه القرآن وكان يعتقد أنه شفاء سوف يتأثر به، وسوف يكون شفاء لما في صدره. ولكن المؤمن قال تعالى: وهدى ورحمة للمؤمنين. يعني هذا القرآن موعظة والشفاء لكل الناس. المؤمن هناك ميزة إضافية أنه هدى ورحمة. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يهدينا لما اختلف فيه من الحق، وأن يطهر قلوبنا وألسنتنا ويطهر بيوتنا من شر هذه الأمراض. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.